Salut les filles, bon رايحين نحضروا تحلية بالموز، حنعملوا une crème aux bananes. Bon, pour les ingrédients, عندنا نصف لتر تاع حليب، une banane قصيتها des rondelles، عندنا لهنايا 2 cuillères تاع مايزينا نشا، وعندنا sachet تاع vanille و 4 cuillères تاع السكر، وباه نزينو عندي les vermicelles choco هذوما، ولا تحبوا تزينوا ب les pépites de chocolat، كيف تحبوا التزيين، ولا بالمكسرات كيف تحبوا. ولهنا عندي les deux verrines اللي حنخدم به فيهم. Bon, première des choses, رايحين نحطوا المايزينا في الحليب هكا، نحلو ال sachet تاع ال vanille، اللي عنده ال vanille liquide يخدم بال liquide، ولا اللي عنده ال vanille طول كيف نقولوا حنايا nette pure. هذيك البنات اللي كان شفتوها وين تتباع قولوا لي وين لقيتوها تتباع. نحطوا تانا les cuillères تاع سكر، ديما نحطوا كي نعودو نحطوا une poudre في liquide ديما نحطوا en pluie هكا باه ما تعجنش هكا، ونحطوها تعقد فوق النار هكا. نحركو اولا، نحركوها bien، ويعني كي تخدمي بال fouet ما خير لحتى تعودوا عندك هذوك يشكلوا لك هذوك les bulles يتحلوا، malgré هنا يتحلوا bien. نحطوها تعقد و bien sûr نبقاو قدامها parce que تفيض لنا، و une fois تعقد نشوفوها. Bon, la crème تاعنا عقدت، شوفوا عقدت، نحيتها شوية على النار ونخليها تبرد شوية. شوفوا parce que تشوفوا bien. تحبي حتى في le goût، تحبي par exemple في بلاصة ما تحطي ال vanille تحطي zeste de citron ولا تاع zeste تاع الشينا، كيف تحبي، يعني لك الاختيار. Donc نبداو نحطو في les verrines. كانت تشوفوا لهنا بلي حطيت une cuillère، نحطو ملعقة معدنية parce que هذا قزاز ونحطو فيه le liquide سخون راح يطرشق لنا. كل ما صرات لنا انه نصبغو تاع نسمعو تك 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 نلقاوها طرشقت parce que le contact هذاك. Bon, نحطو الملعقه ونصبو، بسم الله، نصبو شوية شوية فقط، ومن بعد نحيو هذه الملعقه نحطو في التاع تاع الموز، طيشوهم بركة. هكا، ونزيدو نحطو la crème هكا، ونزيدو نحطو قطع الموز للتزيين هكا، نزيدو هكا فقط، ونحكمو كيف قلت لكم انا حنخدم ب les vermicelles هذوما، انتم زينو باش تحبو هكا. نكملو les verrines الاخرين ونشوفو شكل النهائي. Bon, لهنا كي كملت عمرتهم كان هذا هو الشكل النهائي. كما تشوفوا راهي عملت لي mise 3 verrines. Bon, نصف لتر يعمل لك 3 verrines، ديري حسابك نتيا. هذه la recette مليحة ياسر وديما نديرها، و à chaque fois نبدل طريقه التزيين، يعني نبدل لك نقولوا حنايا le goût. كيف درك حطينا ال vanille ومن les bananes، مرة نعمل انا مكتر ب zeste de citron ou d'orange، المهم لك الاختيار. La crème هي de base، هي هاك شفتوها، حليب ومايزينا وسكر، وانتم زيدوا واش تحبوا. هذه simple، وانا préfère هذه la crème على la crème anglaise، pardon، parce que la crème anglaise فيها العظام وانا ما نحبش نحط العظام فيها. Bon، ان شاء الله تعجبكم la vidéo تاع اليوم وتجربوا la crème هذه، راهي ساهله. نبدلوا شوية على ال flan في رمضان، flan flan. Bon les filles، ما تنساوش تعملوا لي like و abonner la chaîne وبارطاجيوها مع صحاباتكم باش تشجعوني نقدم المزيد. راكم تشوفوا فيا en forme في رمضان، ربي يقدرنا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي تجربوها وتنال اعجابكم وتبارطاجيوها مع صحاباتكم. Encore une fois، في الامان، صحة فطوركم وربي يتقبل منا ان شاء الله. À toutes، à très bientôt ان شاء الله، pardon، dans une nouvelle vidéo. في الامان.